فما بال قلوبنا يا عباد الله؟ فما بال قلوبنا يا عباد الله؟ ما هذه القسوة عند تلاوة كلام الله؟ ما هذه الأقفال التي على القلوب؟ مواعظ تتلى وعبر تسمع وسور تقرأ، ولكنها تدخل من اليمنى وتخرج مع اليسرى. من منا بكى عند قراءة الحاقة، ومن ارتجف حين سمع الزلزلة، ومن تاب يوم أن قرأ القيامة. ما هذا الران الذي على القلوب؟ أفقدت قلوبنا من حجر؟ أفقدت قلوبنا من حجر؟ أما إنه لو أنزل هذا القرآن على جبل لخشع وتصدع من خشية الله، ولكن قست القلوب فهي كالحجارة أو أشد قسوة. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون. أعاذنا الله وإياكم من القسوة والغفلة.